تروح تخرج كاش ورقة من البلدية تصيب روحك مزوج. حشمش تضرب المرأة. والله. كافير. ما تجيش تهضري معايا. فين حيدك؟ هبط يدك، هاي هبط يدك، شوف دوكا. جانا victime زايد في Alger Centre. في هاد ال caméra cachée نغلطوا للرجال اللي يجوا للبلديه باش يخرجوا شهادة الميلاد ديالهم، ونزيدوا لهم في البيانات باللي راهم مزوجين مع فله ولا ايمان. نواري عبد الرحمن تخرج متزوج معاها. مبروك عليك، راك مزوج. انا تزوجت كيما هذا، مهبوله. وقيل ما راكش مأمن. مهبوله اختي، انا دوك نتزوج مع كيما هذا. تسمى دوكا في les papiers تاعك تخرج مرتك هذه. انا تزوجت كيما انت. غير شوف مليح، هذه راح تهبلك. كتضحكي، مانيش نضحك انا. انت مانيش مهبول. نضحك وما تجيش تهضري معايا. فين حيدك؟ هبط يدك، شوف هاي هبط يدك، شوف دوكا. مرقتها بزاف. مافوا تاعها بينها تاع بلاد بقى تاعها بين. ماشي معليش معليش، بنت بلادنا شوف. لا معليش. يا كافي. كيفاش؟ طب كيما انت نتزوج بك انا مهبول. توفيق. انا حيدك. ديروا jugement وديروا راكم تضربوا هكا عندك قدام الغاشي. واش انا دوك هاد الورقة نديها معايا ورا. اوي ليش؟ ما نتلقاوش. طلقنيش هذيك، خليني هكذا. Bien sûr. Bien sûr. شوف شوف. خويا ديك extrait de naissance تاعك chaque fois نخرجها تخرج la même chose، لازم ديروا jugement. او انا ندير هذا. بالدراهم وما حبش يتزوج بك فلا. شوف روحك. ضرب ديتوش. انا ما نخزرش فيك، même pas même نخزرش فيك، على بالك. اضحك ما تقول خويا لازم ديروا jugement تا وياها. حتى jugement مع هادي وما تزيديش معايا الهضرة. عطيني دراهم، عطيني دراهم باش نسلك. كيفاش خويا واش قلت لها؟ باش نسلك. عطيك دراهم. Ça va pas ما كيما ça va pas. انت يا عطيني تمدني دراهم باش نطلقك انايا، وش بيك؟ مهبول. مريضه انا ما تهضريش معايا. ايه راه زعف، عطيلو الدراهم sinon خلطها. انت في ميزك. في ميندو خويا. خويا راني خدامه. ما راكش فيها في سيبولي ولد هنايا. هاي. راه صاب لك راجل فلا، خليه يروح. هاي انت ما راكش في سيبولي ولد ياك. هذا يخرج عليها الله الله. دوكا خويا انا دوكا حاشا حاشا كي صافي، حاشا صافي بديك او كنت تشبه même pas ما شبه ما تدخل القلب. معليش طلقني وعطيني دراهم، هذا هو الحل. بلا ما تفهم معاها شنو ديك les papiers. ما ماشي دوكا، لا لا كي طلقني. او عطالك النفقة، سكتيه برك. دوكا لا لا كي طلقني تحرمني direct. لا تربحي. نديكم bureau jugement لهيها باش تعقدوا. ما نروحش مع اختي مهبوله، ما نمشيش مع هذا انايا. راهو تقلق بزاف بالك بالك فلا. بالك، attention attention attention. او لازم ندوهم عند ال chef service ولا كش ما يدير. دوك شوف تضرب المراة. كافير. غير روحوا ال bureau jugement، الكاميرا راهي تسنى فيكم. ماشي مبروك قاعدك. شنو؟ واش كاين؟ الكاميرا مخفية. حلفي يا اخ، راكي sérieux؟ شحال تخلصك خويا باش تطلقها؟ 20 مليون. عطيني دراهم، عطيني دراهم باش نسلك. اللي لقيت المرأة نديها ونروح. ني دراهم ني شرط ني والو. تجي تخلصني باش ندلقها. ديها دوكا لدار. كمناك اليوم. حكمتيني، لا حكمتيني. ما تقلقش بصح عشان شغل انت normal، ايا OK عروسه. parfois normal، ماشي كاع تسمى حاجة اللي خلات قلقتني شوية mais. لا صح، رمضانكم صح فطوركم. ومرتك طلقها. بالتالات. صح فطوركم واللي كيف كاع تاع النهار. واش حبيت نقول لكم يا حكموني.